إذاعة إرنا تأتيكم برامجنا في أيام الاثنين والأربعاء والجمعة من كل أسبوع على نفس هذا التوقيت على الموجة القصيرة بطول 25 مترا. كما يمكنكم متابعة بثنا على القمر الصناعي نايل سات على التردد 11678 على الاستقطاب الرأسي. إذاعة إرنا الدولية إذاعة إريترية مستقلة يشرف عليها صحفيون إريتريون مستقلون، ويأتيكم بثها من باريس. مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات، أهلا ومرحبا بكم في البرنامج العربي لإذاعة إرنا لهذا اليوم الأربعاء الموافق 13 من مارس عام 2025. تتابعون في البرنامج العربي لهذا اليوم وضمن حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي إفريقيا في الإعلام العربي، تحليلا سياسيا بعنوان أثيوبيا وإريتريا من خندق التحالف إلى ساحة الخصومة، كتبه محمد صالح عمر ونشر على موقع الجزيرة نت في 7 من مارس الجاري. نرجو لكم طيب المتابعة. أهلا بكم مجددا مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات. نتابع كما تتابعون في هذه الأيام الأجواء المشحونة والتوترات المتزايدة التي تشهدها العلاقة الإريترية الأثيوبية في وسائل الإعلام غير الرسمية، والتحركات غير المسبوقة التي تنتهجها حكومة البلدين. ففي أثيوبيا كانت هنالك اتهامات من الرئيس الأثيوبي السابق مولوت تشومي لإريتريا بمحاولة عرقلة اتفاق سلام بريتوريا، داعيا المجتمع الدولي إلى التصدي لمحاولات الرئيس الإريتري حسب تعبيره. تلا ذلك تصريح قائد القوات الأثيوبية برهانو جولا بمناسبة ذكرى معركة عدوى التي قال فيها بأن بلاده على وشك أن يكون لها منفذا على البحر الأحمر. ثم بعد ذلك قيام القوات الأثيوبية بترقية عدد من الضباط ذوي الرتب الصغيرة والمتوسطة، وتزامن ذلك مع افتتاح أبي أحمد مصنعا للطائرات المسيرة، والتي أعلن فيها أن أثيوبيا طورت القدرة ليس فقط على إنتاج واستخدام الطائرات بدون طيار، ولكن أيضا على تصديرها. ومعلوم أن كل ذلك مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات يأتي في إطار المناورات واستعراض القوة بغية توحيد الجبهة الأثيوبية تجاه حليف الأمس. وفي إريتريا، وبالرغم من أنه لا توجد حتى الآن دعوة رسمية للنفير أو التعبئة، إلا أن المبادئ التوجيهية السابقة مثل حظر تأشيرات الخروج حتى للنساء المتزوجات والمرضعات أثارت مخاوف الكثير من أن الحرب مع أثيوبيا أمرا لا مفر منه. مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات، حول هذا الموضوع يسعدنا أن نستعرض لكم فيما يلي مقالا تحليليا بعنوان أثيوبيا وإريتريا من خندق التحالف إلى ساحة الخصومة، كتبه محمد صالح عمر ونشر على موقع الجزيرة نت في 7 من مارس الجاري، يستعرض فيه اتفاقية السلام الموقعة في العام 2018 وأوجه القصور الذي شابها والأرضية الهشة التي وقعت فيها تلك الاتفاقية، وتأثير ذلك على تجدد الخلاف بين الدولتين والمخاوف من تجدد الصراع مرة أخرى، عطفا على التطورات المتلاحقة والمتجددة التي تعمق جذور الخلاف بسبب إغفال الأسباب الحقيقية لقضايا الخلاف الرئيسية بين البلدين وفق ما يرى الكاتب. فإلى المقال التحليلي. راديو إرنا. يقول محمد صالح عمر بدون مقدمات: برزت بوادر أزمة جديدة بين أثيوبيا وإريتريا بعد ما يزيد من عامين من العلاقات المتوترة والمكتومة بعد توقيع أديس أبابا اتفاقية بريتوريا التي أنهت حربا استمرت عامين في إقليم التيغراي. وفي سياق الأزمة المتصاعدة، نشر الرئيس الأثيوبي السابق موتلة تشومي مقالا على موقع الجزيرة الإنجليزية الشهر الماضي حذر من حرب قادمة بين بلده وإريتريا. فما السياقات والأسباب التي فجرت الخلافات بين الطرفين، وما دوافع كل طرف، وما الأوراق التي يملكها الطرفان، وإلى أين يمكن أن تقود هذه الخلافات؟ في العام 2018 وبعد ما يقرب من 20 عاما من حالة الجمود بين البلدين، وقع رئيس الوزراء الصاعد إلى الحكم حينها أبي أحمد والرئيس الإريتري أسياس أفورقي اتفاق سلام أنهى القطيعة بين البلدين
ووضع نهاية لحالة لا سلم ولا حرب، ونال بموجبها أبي أحمد جائزة نوبل للسلام. ولكن وفقا لجمهور عريض في البلدين فثمة مآخذ رئيسية على هذه المصالحة، وهي أن الاتفاق كان شخصيا بين الزعيمين دون مشاركة من أحد من أصحاب المصلحة في البلدين، كما أنه لم يتم الإفصاح عن القضايا التي تم الاتفاق عليها، ولم يتم الحديث عن الأجندة الرئيسية المتسببة في النزاع أصلا، مثل ترسيم الحدود واستخدام الموانئ والقضايا المتعلقة بالتجارة وغيرها، مما يجعله اتفاقا ملغوما. يسترسل محمد صالح عمر قائلا: في 2 نوفمبر تشرين الثاني عام 2022 وقعت الحكومة الأثيوبية وجبهة تحرير تيغراي اتفاقية سلام في بريتوريا بجنوب إفريقيا برعاية الاتحاد الإفريقي، لتنهي بذلك حربا استمرت عامين في الإقليم، بل تمددت ألسنتها إلى الأقاليم الأخرى مثل إقليم الأمهر والأورومو، واقتربت من العاصمة الأثيوبية أديس أبابا. ومن النتائج التي أسفرت عنها الاتفاقية أن العلاقات بين أثيوبيا وإريتريا تراجعت وعادت إلى حالة الجمود، واعتبرتها أسمرة طعنة في ظهرها من قبل حليف الأمس في الحرب على جبهة تحرير تيغراي، وعبرت عن قلقها في ذلك، حيث كان توقع الإريتريين أن يكونوا شركاء في إنهاء الحرب التي بدأوها معا. وفي 17 من فبراير الماضي كتب الرئيس الأثيوبي السابق مقالة تحت عنوان الوقت المناسب للتحرك لتجنب اندلاع صراع جديد في القرن الإفريقي، داعيا المجتمع الدولي للتحرك العاجل لما أسماه ردع أولئك الذين يريدون رؤية نهاية السلام مثل أفورقي. وفي المقال قدم تشومي لائحة اتهام للرئيس الإريتري أسياس أفورقي عدد فيها بعض القضايا، وقال إن أفورقي يعمل على إعادة إشعال الصراع في منطقة شمال أثيوبيا، وإنه متورط في عدد من الخلافات التي تضررت منها عدد من الدول مثل السودان وجنوب السودان والصومال وأثيوبيا. وتابع أن أفورقي سعى لإفشال اتفاقية بريتوريا. من جانبها سارعت إريتريا بالرد عبر وزير الإعلام يمانة قبر مسقل، الذي اتهم الرئيس الأثيوبي السابق بإطلاق إنذار كاذب باتهام إريتريا بالسعي لإشعال صراع جديد في القرن الإفريقي، وقال إن هذا الادعاء يهدف لإخفاء وتبرير أجندة الحرب. وقال الوزير الإريتري إنه لا مصلحة لبلاده في العبث بشأن أثيوبيا الداخلية، مشددا على أن أسمرة تعتبر اتفاقية بريتوريا مسألة حصرية للحكومة الأثيوبية. كما اتهم وزير الإعلام الإريتري أديس أبابا بأنها منبع المشكلات التي تعصف بالمنطقة، مثل أزمة مذكرة التفاهم مع إقليم أرض الصومال ومشكلة إقليم أمهرة، وقال إن هذا تكتيك من أثيوبيا لجعل إريتريا كبش فداء لصراعها الداخلي. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون مقالا تحليليا بعنوان أثيوبيا وإريتريا من خندق التحالف إلى ساحة الخصومة، وذلك ضمن حلقة جديدة من برنامج أفريقيا في الإعلام العربي. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. هذه إذاعة إرنا. وبالعودة إلى اتفاقية بريتوريا، يقول محمد صالح عمر: شكلت هذه الاتفاقية بداية الخلاف بين أسمرة وأديس أبابا، وأثارت المخاوف لدى كل طرف مما يخطط له الطرف الآخر، وظلت التباينات مكتومة، ولكن يبدو أن ثمة عوامل أخرى أضافت زخما لتعميق الخلافات لتدفع باتجاه التصعيد والتوتر الذي نشهده هذه الأيام. وأبرز هذه العوامل: أولا، الصراع في إقليم الأمهرة. منذ منتصف عام 2023 اندلعت الخلافات بين الحكومة الفيدرالية الأثيوبية وبعض فصائل ميليشيا أمهرة، خاصة بعد صدور قرار دمجها في القوات النظامية الأخرى. وتطور الأمر إلى حرب طاحنة شملت معظم أجزاء الإقليم. وهنا تتجه أصابع الاتهام إلى إريتريا وفق ما يرى محمد صالح عمر، وذلك بتوفير الدعم اللوجستي ومراكز التدريب والإعداد. ولم تعلن الحكومة الأثيوبية في السابق عن هذه الاتهامات، ولكن أزمة الإقليم شكلت أحد أهم عناصر تراجع العلاقات بين البلدين. وبدا واضحا أن ما جمع إريتريا بميليشيا أمهرة التي يطلق عليها فانو
هو عدم الرضا عن اتفاقية بريتوريا ومخرجاتها وانعكاسها على الطرفين اللذين شكلا ركنا مهما في الحرب على تيغراي إلى جانب الجيش الأثيوبي. ثانيا، أزمة أثيوبيا في المنفذ البحري. ظلت قضية الوصول السيادي إلى البحر وفقدان أثيوبيا للموانئ الإريترية بعد استقلال إريتريا عام 1993 هاجسا يؤرق الساسة الأثيوبيين بمختلف توجهاتهم وقناعاتهم. ومما زاد الأمر تعقيدا الانقطاع شبه الكامل للعلاقات بين الطرفين وانعزال إريتريا عن العالم وبعدها عن المؤسسات الدولية والإقليمية بعد حرب عام 2000 مع أثيوبيا. وفي أكتوبر تشرين الأول عام 2023 ألقى رئيس الوزراء الأثيوبي خطابا أمام البرلمان تحدث فيه عن وجودية الوصول الأثيوبي إلى المياه الدافئة مرة أخرى عن طريق إريتريا أو الصومال أو جيبوتي، واستشهد بمقالة القائد العسكري الأثيوبي اللولا أبانجا بطل معركة عدوى نهاية القرن التاسع عشر التي قال فيها إن البحر الأحمر هو الحدود الطبيعية لأثيوبيا. وأثارت تلك التصريحات زوبعة كبيرة في المنطقة، مما استدعى أن ترد الدول الثلاثة بالرفض القاطع على طرح أبي أحمد الذي وقع بعد ذلك ب3 أشهر المذكرة التي عرفت بمذكرة التفاهم مع إقليم أرض الصومال، وأدت إلى تحرك أكبر للصومال الذي اعتبر ذلك استهدافا مباشرا لسيادته. ومطلع الشهر الجاري وفي احتفال ذكرى معركة عدوى الشهيرة لدى الأثيوبيين والتي هزموا فيها إيطاليا، تحدث القائد العام للجيش الأثيوبي برهانوغالا حول عدد من القضايا، وقال إن بلاده ستكون قريبا جزءا من مجتمع البحر الأحمر وليس أي بحر آخر، مما يعني العزم على الوصول إلى البحر الأحمر ولو كان ذلك عبر استخدام القوة، وهو ما يثير مخاوف أسمرة ويجعلها تفسر سلوك أديس أبابا على هذا الأساس. ثالثا، إيقاف الخطوط الأثيوبية. في منتصف عام 2024 منعت إريتريا الخطوط الجوية الأثيوبية من الهبوط في مطار أسمرة، كما جمدت السلطات الإريترية حسابات الشركة المصرفية وبررت ذلك بسرقة الأمتعة وارتفاع الأسعار غير المبرر، وهو ما نفته الحكومة الأثيوبية. وعلى الرغم من أن هذه الخطوة تعتبر نتيجة وليست سببا، ولكنها في النهاية كانت جزءا من مؤشر تدهور العلاقة بين البلدين. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون مقالا تحليليا بعنوان أثيوبيا وإريتريا من خندق التحالف إلى ساحة الخصومة، وذلك ضمن حلقة جديدة من برنامج أفريقيا في الإعلام العربي. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. رابعا، أي من عوامل تصعيد وتوتر الخلاف بين البلدين اتهامات أثيوبيا لتحالف إريتريا مع زعيم جبهة تحرير تيغراي السابق، حيث برزت إلى السطح منذ فترة بين جناحي جبهة تحرير تيغراي اتهامات كل طرف للآخر بالتواصل مع السلطات الإريترية. وكما ظهر في وسائل التواصل الاجتماعي والإعلام غير الرسمي أن الجناح الذي يقوده رئيس الجبهة دبراسيون جبر ميكائيل بدأ بالاتصال بالحكومة الإريترية، وتم نفي ذلك رسميا من الجبهة. خامسا، استضافة أثيوبيا للمعارضة الإريترية. في نهاية يناير كانون الثاني 2025 سمحت الحكومة الأثيوبية باجتماع علني للمعارضة الإريترية جمع فصيلين إريتريين، وسمح لهما بالعمل وترتيب تمركزهما العسكري بإقليم العفر. ويرجح أن يعمل هذا على تصعيد الأزمة وتسريع الصدام إذا قدر للأزمة أن تستفحل دون تدخل من وساطات جادة وبحث حلول تفاوضية، وهو ما يعني كذلك أن تستوعب أثيوبيا مزيدا من المعارضين الإريتريين الذين كانوا يتواجدون على أراضيها قبل صعود أبي أحمد إلى السلطة العام 2018. سادسا، تحالف أسمر الثلاثي. انعقدت قمة ثلاثية في العاصمة الإريترية بين مصر وإريتريا والصومال في أكتوبر عام 2024 تمخض عنها تحالف إقليمي، وهو معتبر حلفا ثلاثيا في مواجهة أديس أبابا لانعقاده في ظل توترات شديدة شهدتها المنطقة. واعتبرت أثيوبيا مذكرة التفاهم الشهيرة واتفاقية الشراكة بين مصر والصومال ورغبة مصر في المشاركة في قوات حفظ السلام الإفريقية تهديدا مباشرا لها.
وحول المؤشرات المتصاعدة يقول محمد صالح عمر: عقب الاتهامات المتبادلة بين الطرفين، تداولت الأوساط الإعلامية أن إريتريا استدعت قياداتها العسكرية العليا لاجتماع عاجل لتقدير الموقف، كما استدعت قوات الاحتياط ونشطت في التجنيد. وحذرت السلطات السفر إلى الخارج في إشارة إلى حالة الاستعداد القصوى لأي طارئ قد يستجد على الحدود مع أثيوبيا. بل وذهبت بعض الأوساط الإعلامية إلى القول إن القوات الإريترية نشرت أجهزة تشويش ضد الطائرات بدون طيار في المناطق التي تتوقع فيها المواجهات. وفي محاولة يعتقد أنها تهدف لتخفيف حدة التوتر، زار مفوض الاتحاد الإفريقي للشؤون السياسية والسلام والأمن بانكولي أدوية أسمرة مطلع الشهر الجاري. ولم يذكر بانكولي في تصريح مقتضب شيئا بخصوص المشاكل بين إريتريا وأثيوبيا، غير تلميحات جاءت بصيغة التطورات والاتجاهات الأخيرة في منطقة القرن الإفريقي مثل دعم الصومال والسودان. إلا أن مصادر عديدة تحدثت عن أن زيارة المفوض كانت تحمل رسائل من الاتحاد الإفريقي للرئيس الإريتري حول الوضع مع أثيوبيا. وأخيرا نختم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات بقول الشاعر نصر بن يسار الكناني: أرى تحت الرماد وميض جمر ويوشك أن يكون له ضرام، فإن النار بالعودين تذكى وإن الحرب مبدأها كلام، فإن لم يطفئها عقلاء قوم يكون وقودها جثث وهام. هذه إذاعة إرنا. استمعتم فيما مضى سيداتي سادتي إلى حلقة اليوم من برنامج أفريقيا في الإعلام العربي، والتي كان عنوانها أثيوبيا وإريتريا من خندق التحالف إلى ساحة الخصومة. بهذا نصل إياكم مستمعي الكرام إلى ختام البرنامج العربي لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي وتحيات الفريق العامل بإذاعة إرنا الدولية من باريس، وحتى نلتقيكم في البرنامج القادم في أمان الله. إذاعة إرنا، صوت مستقل لإريتريا.